Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Isma Shadab from Rampur, UP. I am 7 years old. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. جزاك الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة